أربعين حسيني يا أبا عبد الله. خمو تعبانة؟ لا. صحتك زينة إن شاء الله؟ صلوات. شلون هالزيارة؟ احنا على من رايحين واصل زيارة. سلام الله عليك. 99 سنة عمر. الله يعطيك الصحة والعافية، صحة وعافية إن شاء الله. 18 سنة مشيت من بلد روس من مندلي. ديالة هنيا لك حجية بالعافية عليك. بدال زينب تمشي أنا أمشي. سلام الله عليك. يا رب أنت يا الله يعطيك الصحة والعافية حجية. صحة وعافية إن شاء الله يوم. صحة وعافية إن شاء الله يوم. إن شاء الله. هذول هذا العشق الحسيني. هذا عشق الحسين، الكبير والصغير والطفل. الله يعطيك الصحة والعافية. صحة وعافية إن شاء الله، توصلين بسلامة لا تنسين. أربعين حسيني يا أبا عبد الله.